حد بيقول لي ليه اللوحه دي ب 10000 جنيه؟ هي من ايام الفراعنه وبيضحك. بص يا صاحبي، هي مش حوار من ايام الفراعنه ولا حاجه. الفكره انا بقدر تعب ازاي. يعني اللوحه دي اخدت مني 5 ايام و6 ايام شغل، كنت بنام فيها الساعه 5 الصبح واصحى الساعه 1 اشتغل فيها. غير بقى لو فيها حاجه باظت ومحتاجه ان هي تتعدل فارجع تاني اعدلها. الخمس ايام دول مش كنت انا اولى بيهم، انا كنت قاعده حلوه مع اصحابي وقاعد افرفش واضحك واهزر. لكن انا اخترت ان انا اتعب عشان في الاخر اطلع حاجه حلوه تعجب الناس وتعجبني انا شخصيا. غير بقى 3 سنين انا بجرب فيها النوع المعجون البارز ده ومفيش حاجه بتطلع حلوه. 3 سنين بجرب انواع معجون مختلفه ومفيش حاجه تطلع حلوه، كلها بتشقى في الاخر. ففي الاخر لما تطلع لوحه حلوه وتعجبني وتكون شداني، في الاخر اروح ابيعها ب 2000 جنيه و 3000 جنيه. السوق عرض وطلب، انت شفت في اللوحه دي حاجه عجباك وحاجه بتشدك وحاسس انت محتاجها، فخلاص عادي هتدفع ال 10000 جنيه لان انت شايف ان في حاجه بتعجبك في اللوحه. لكن مش عاجباك او مش حاببها، خلاص مش هتدفع او مش هتشتريها. بسيطه خالص.